هنتكلم عن أعراض متلازمة اختناق الأوتار الدوارة. احنا بنقسم الألم اللي بيشتكي منه المريض لو هو بيعاني من متلازمة اختناق الأوتار الدوارة إلى ألم طول الوقت أثناء النهار وأثناء النوم، ساعتها ده بيبقى أعلى درجات الألم. أما لو المريض بيشتكي من ألم أثناء حركات معينة، ساعتها ده بيكون ألم من الدرجات البسيطة وبيكون علاجه بسيط جدا. أما لو المريض بيعاني من ألم مزمن سواء بيؤدي حركات معينة أو ما بيأديش حركات أو أثناء النوم وكمان بيصحيه من النوم، ساعتها ده بيكون علاجه هيحتاج فترة أطول وهيحتاج إلى مراحل معينة هنشرحها وإحنا بنتكلم عن العلاج. دلوقتي هنتكلم عن إزاي نشخص متلازمة اختناق الأوتار الدوارة. لو إحنا هنتكلم عن تشخيصها فهو تشخيصها زي تشخيص أي مرض في جراحة العظام. أول حاجة لازم ناخد تاريخ مرضي من المريض مفصل ودقيق ونعمل له تحليل مناسب للمريض ده. وتاني ضلع في المثلث اللي احنا بنستخدمه للتشخيص هو الفحص. يبقى أول ضلع زي ما احنا قلنا هو التاريخ المرضي للمريض وتحليله تحليل مفصل ودقيق. بعد كده ناخد تاني ضلع في المثلث اللي احنا بنستخدمه في التشخيص واللي انا بسميه عن نفسي المثلث الذهبي للتشخيص. الضلع التاني فيه هو الفحص الدقيق للمريض ويكون مناسب للشكوى اللي احنا خدناها من المريض او التاريخ المرضي بتاعه. والفحص بيكون عن طريق ان احنا بنعمل الفحوصات اللي هي عن طريقها بنحاول نحاكي الحركات اللي هي بتسبب ألم للمريض، واللي احنا عارفين ان في الفحص ده هتكون المسافة بين الأوتار وبين النتوء الأكرومي أضيق حاجة، فلو هي سببت ألم للمريض أثناء الفحص ده معناه ان احنا عندنا ضيق في القناة اللي بيمر تحتيها الأوتار الدوارة أو impingement syndrome. آخر ضلع في المثلث اللي احنا بنستخدمه في تشخيص المريض هي الإشاعات والتحاليل اللي احنا ممكن نطلبها للمريض. ولازم نطلب الإشاعات والتحاليل دي بعد أخذ التاريخ المرضي الدقيق وتحليله والفحص السريري الدقيق للمريض، ونطلب الإشاعات المطلوبة بالظبط، لا أشعات زيادة ولا أشعات أقل، علشان ما يحصلناش misleading أثناء التشخيص ويطلع مثلا finding معين أو حاجة طلعت ظهرت في الأشعة هي ملهاش أي علاقة بشكوى المريض لكن إحنا شفناها في الأشعة فتبدأ تعمل لنا تذبذب أو تخلينا نحيد عن الطريق بتاعنا في التشخيص المناسب للمريض والشكوى بتاعته. الإشاعات المطلوبة في متلازمة اختناق الأوتار الدوارة هي أول حاجة خالص لازم نعمل أشعة عادية على الكتف علشان نشوف المسافة اللي ما بين راس عظمة العضد والنتوء الأكرومي. عادة بتكون مسافة ما بين راس عظمة العضد والنتوء الأكرومي من 7 ل 14 مللي، ده في الطبيعي. لو المسافة دي قلت عن كده ده معناه ان 100% في اختناق، وكمان معناه ان بدأ يحصل قطع في الأوتار الدوارة وبدأت راس عظمة العضد تطلع لفوق، وده اللي أدى إلى ان المسافة ما بينهم تقل، وده معناه ان المريض وصل لمرحلة متقدمة جدا في المرض. واحنا عادة بنحاول نشخص المريض قبل ما الأعراض بتاعته تظهر في الأشعة العادية. تاني حاجة لازم نعملها لازم نعمل رنين مغناطيسي للمريض. دايما المرضى عندنا في العيادة بتتلخبط بين الأشعة العادية وبين الرنين المغناطيسي وبين الأشعة المقطعية. الأشعة العادية والأشعة المقطعية دول بيشوفوا العظم بدقة، سواء الأشعة العادية أو لو احنا حبينا ناخد حاجة أكثر دقة بتكون الأشعة المقطعية. أما لو احنا عايزين نشوف أي حاجة غير العظم ساعتها بنلجأ للرنين المغناطيسي. الرنين المغناطيسي بنشوف فيه الأوتار الدوارة هل هي فيها التهاب، وده بيبان طبعا بالرنين، ولو لا قدر الله في قطع حصل نتيجة الزوائد العظمية أو نتيجة الاحتكاك المتكرر للأوتار الدوارة نعرف القطع ده حالته عاملة ازاي، مكانه فين، هل هو راجع لورا ولا لا، هل الهيد او راس عظمه العضد لسه متغطيه بالاوتار الدواره ولا ما بقتش متغطيه بالاوتار الدواره. وده كله ليه علاقه بالحاله العامه للكتف بتاع المريض، واحنا هنستخدم انهي بروتوكول لعلاج المريض علشان نوصل للنتيجه المرضيه لكل مريض، وطبعا دي بتبقى مختلفه من مريض للتاني. واحنا بنعمل الاشعه العاديه برضو ما ننساش ان احنا لازم نعمل وضع معين اللي هو بيبين فيه شكل النتوء الأكرومي. لو احنا فاكرين واحنا بنتكلم على أسباب متلازمة اختناق الأوتار الدوارة قلنا إن في بعض الحالات بيكون شكل النتوء الأكرومي على شكل هوك أو كيرفد أو فلات، اللي هم الثلاث أنواع اللي احنا اتكلمنا عليهم. فبنعمل أشعة في وضع معين علشان يبين لنا شكل النتوء الأكرومي ده ونعرف هل هو هوك ولا لا، وده بيبان أفضل حاجة في وضع معين للكتف بنطلبه لو احنا شاكين في الطيب الثالث أو اللي هو النوع الثالث على شكل الخطاف أو اللي هو الهوك.